السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألتقيكم بفيديو جديد حول موضوع مهم وشائع جدا. تكاد لا تخلو عائلة إلا ولديها إصابة بحالة من حالات الإنفلونزا. فهذه وكذلك طلبة المدارس، يعني كثيرة طلبة المدارس. الآن نحن في قاعة مشرفة على المدرسة، ولذلك لعله تسمعون مثلا ضجة الطلاب لديهم إصابات بالإنفلونزا، لديهم غيابات. الطفل يجلب بالروضة أو المدرسة يجلب المرض إلى العائلة، ثم بعدها تبدأ الإصابات تنتشر بالعائلة. هذا من الجانب العملي، هذا حسب المراجعات من يراجعونا بالعيادات أو بالمراكز الصحية، من يراجعونا راح نشوف يعني هكذا حالات. الآن دكتور، شنو المعلومات اللي ممكن تعطينا اياها حتى نقلل من هكذا اصابات والوقايه منها؟ في الحقيقه هذا البوستر تم اعداده من قبل وزاره الصحه العراقيه. هو البوستر موجود عن فيروس كورونا المستجد كوفيد 19. الفكره انه احنا الفيروس كورونا هو فيروس يسبب لي اعراض نفس اعراض الانفلونزا، ولكن تكون انتشارها اسرع واحيانا الاصابات تكون اشد. الان الاصابات عاده يعني لا تسبب مثل الاصابات السابقه بحيث ينزل على الرئه ويسبب التهاب رئوي، ما عدا انتبهوا، ما عدا الاشخاص الذين لديهم التهابات في الجهاز التنفسي المزمن، الربو، امراض القلب، امراض الكلى، هذه اصابتهم تكون شديده ومؤثره على الشخص، فلذلك لازم نحذر. يعني إذا تقول أنا شاب وأنا شخص ما أهتم لهذا الموضوع، فاهتم لأحد أفراد أسرتك أو أقاربك أو أصدقائك ولديه هذه الأمراض، لأنه ستنقل العدوى له وسيتأثر. طيب يا دكتور، قل لنا شنو الأعراض الشائعة؟ الأعراض الشائعة هي صداع وآلام في الجسم. طبعا اللي قاعد نلاحظه، انا احكيكم الجانب العملي، مو فقط انه بس مجرد معلومات. الجانب العملي يجي صداع شديد وارتفاع في درجة الحرارة 38 درجة او اكثر، طبعا تسجل. لديه سعال مصحوب بالقشع واحيانا سعال جاف، وايضا لديه البعض لديهم صعوبة وضيق في التنفس. هذه الاعراض الشائعة. معها ايضا وجدنا انه يشعر بآلام في جسمه ونحول شديد، فقدان الشهية، لا يعني الاكل ما يرغب به كثيرا، فبالتالي راح يصير عنده ضعف وبالتالي نحول، وحتى جسمه ما به الطاقة وبالتالي تجده نائم في الفراش. مع ارتفاع درجة الحرارة يصير عنده جفاف، لا يشتهي يشرب، لا يشتهي ياكل. فهذه كلها مضاعفات هذا الفيروس. هذا الفيروس سواء كورونا او انفلونزا، احنا نتحدث عن الامور الشائعه. طيب، في حال شعورك بالحمى و38 درجه مئويه وعندك سعال او ضيق بالتنفس وصداع، ماذا تفعل؟ اذهب الى اقرب مركز صحي. هاي نقطه مهمه جدا. بعد اكو نقطه مهمه، كيف اقيس درجه الحراره؟ ارجوك درجه الحراره قياسها لا يكون باليد. اكو اخطاء قاعده تصير، يقول انا حطيت ايدي عليه والله حسيت به والله مرتفعه حرارته، هذه مو مقياس. يجب ان يكون مقياس اللي هو المحرار. طبعا مهم جدا انه شخص يسعل وعنده عطاس، فماذا يفعل؟ يرتدي الكمامه. اذا مثلا الان انا زمان مرتدي الكمامه واريد اعطس او اريد اسعل، شنو اللي راح يصير؟ شو اسوي؟ اهم شيء يعني نقول الكوع او يعني اخلي ايدي مقابل الانف مالتي او الفم، حتى شنو؟ حتى ما يصل الرذاذ للطرف الاخر المقابل، لان من الممكن انه يعني يعدي الاخرين. او اضع يدي ثم اغسل يدي، وممكن انا اغسلها او اعقمها بالكحول او بالماء. فاذا ثني مرفق الذراع على الوجه وتغطيه الفم والانف عند السعال والعطاس.
بعدها أيضا ودائما أغسل يدي بالماء والصابون وحافظ على نظافتك الشخصية. هاي مهمة جدا غسل اليدين، لأنه مثل ما تعرفون غسل اليدين يقي من الإصابة ب 50% من الأمراض. أيضا إذا كان يعني عندك أشخاص هنا، طبعا هذا شوفوا احنا حاطين إكس على لأنه عدم الاقتراب من الآخرين، خاصة المصابين بالرشح أو السعال. إذا هو عنده سعال وعنده رشح ويودي ابنه للمدرسة، ومدارسنا نحكي واقعنا هسه، ما نحكي مثاليات. أنا واقع مدارسي الحكومية بالصف ألقى 60 و70 و80 و90، فإذا هناك اكتظاظ، هنا ازدحام. أنت ابنك برشح وسعال وتوديه المدرسة، المفروض ياخذ إجازة. تقول الامتحانات من الممكن أن تؤجل. هذه يعني أهم المعلومات. جدير بالذكر أنه سأذكر لكم كيفية، يعني للتذكير، كيفية غسل اليدين. الآن هذا يعني راح أجيب لكم مثال على كيفية غسل اليدين أو بالكحول. الآن شوف أنا أرش بالكحول، هذا على يعني هذا الرش، كثرة الرش بعد. طيب أنا الآن هذا أريد 3 حركات بس بين الأصابع. الإبهام، لأن هذه المنطقة ننساها، يمين ويسار. أظافر اليد مع راحة اليد الأخرى، وأظافر اليد مع راحة اليد الأخرى. هذه الطريقة الصحيحة والآمنة لغسل اليدين وتعقيمها من الجراثيم والفيروسات. وقانا الله وإياكم الأمراض، ونلتقيكم إن شاء الله فيديوهات أخرى. لا تنسوا أن هذه المعلومات حاولوا توصلونها للآخرين، لأن زكاة العلم نشره من خلال الجروبات، من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، لعلك تنفع أحد الأشخاص في الوقاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت معكم الطبيب الاختصاص الدكتور قصي العيداني، طبيب اختصاص في طب المجتمع، مسؤول عن تعزيز الصحة وعن الصحة المدرسية في قضاء شط العرب، دائرة صحة البصرة.